small cappuccino. من وانا صغير كنت دائما اشوف الوالد يشرب قهوة سوداء، وانا كنت مثل اغلب الناس ما اطيقها بسبب طعمها المر. فكنت دائما اطلب الشيء البديل واللي هو القهوة الحالية، او مثل ما يسمونها مشروبات الحليب، واللي بكل بساطة تكون في نسبة بسيطة من القهوة وتغطيها نسبة كبيرة من الحليب. 2018 في السنة هذه واجهت كثير من المشاكل، سواء كانت على مستوى العلاقات أو على مستوى الشخصي. أيضا كنت أمر بفترة كنت أحاول فيها فهم ليش كنت أتصرف بطريقة معينة تجاه موقف معين، أو ليش أزعل وأتضايق على شيء ما يستاهل. كلها مشاعر كنت أحاول أفهمها، وأنا متأكد أن كلنا مرينا بهذه المرحلة اللي نحاول فيها تفسير بعد تصرفاتنا، ما بين محاولة الفهم نفسي وبوسط صراعات فقدان واكتساب الاستقلال. استوعبت صفة سلبية تكونت عندي بدي الفترة، واللي هي الحساسية. شخصية حساسة جدا. أصحاب الشخصية الحساسة بيتعامل صاحب الشخصية الحساسة على إنه بقى في أزمة خلاص، بيتأثر جدا جدا من أقل ضغط عليه. يوم من الأيام رحت المجمع اللي تعودت إني أروح له كل ويكند، واللي هو مجمع الراشد. I've got your picture that you gave to. العادة أبوي يعطيني مبلغ بسيط عشان أقدر أدفع فيه حق الأكل واللعب، ولكن قررت بهذا اليوم بالتحديد إني أشتري أشياء مختلفة. شريت كتاب، أقلام، وأمريكانو، أو مثل ما يسمونه الأغلب بلاك كوفي. الكتاب كان يتناول نفس الموضوع اللي كان شاغل بالي في ذيك الفترة، واللي هو الحساسية. جلست أقرأ الكتاب بكل تركيز، ومع كل صفحة أخلصها أخذ لي رشفة من القهوة. شعورهم وعاطفهم ازاي. الشخص الحساس اللي الحساسية المفروض لين ما استوعبت إني خلصت الكوب بدون ما أتضايق من طعم المرارة. من بعد هذا اليوم وأنا حبي للقهوة السوداء يزيد يوم عن يوم. طيب مبدئيا يا جماعة الشباب، أنا حاليا توني قاعد ومروق ألف، ودي أروق زيادة. شلون؟ الفرق بين المقاهي التجارية والمقاهي المختصة. من أبرز الأشياء اللي تميز فيها المقاهي التجارية مثل ستاربكس، داكن دونت، كوستا كوفي وغيرها من الأسماء هي الثبات. لو طلبت آيس أمريكانو من داكن فرع الخبر بيكون نفس طعم آيس أمريكانو داكن فرع الدمام، ولو طلبت كولد برو ستاربكس اللي بالعثيم مول بيكون نفس طعم كولد برو ستاربكس اللي بالراشد مول. وهذا اللي أقصده بالثبات. أما بالجانب الآخر وهي المقاهي المختصة، وهي عكس المقاهي التجارية تماما، فبدال ما يكون أبرز ما فيها الثبات، فأبرز ما في المقاهي المختصة هو التميز. We've been overseas, but limo by the beach. Which one you want? I think I'm about to tweet. لو بنتكلم عن النقاط السلبية راح أذكر نقطتين لكل واحد. من أبرز النقاط السلبية بالمقاهي التجارية واللي هي الخيارات المحدودة. في 60 في 60 كم دواء أسود كيمكس فيه كيمكس أمريكانو خلاص أمريكانو عايز. أما من أبرز النقاط السلبية بالمقاهي المختصة واللي هي الأسعار. على عكس المقاهي التجارية اللي أسعارها ثابتة من سنين، المقاهي المختصة أسعارها مو ثابتة. ممكن تروح للمقهى يبيع لك الفي 60 ب 23 ريال بجودة عالية، ممكن تروح لمقهى ثاني بنفس جودة المقهى الأول ولكن بسعر 10 ريال فقط. هل القهوة مضرة؟ راح أجاوب على السؤال بمثل مشهور جدا واللي هو كل شيء يزيد عن حده ينقلب ضده. فلو كثرت من القهوة وكثرت من الحد الطبيعي واللي هو من 3 إلى 4 أكواب في اليوم، فالأمور ما راح تمشي لصالحك. في 3 أنواع من الناس مع القهوة. النوع الأول المستعجل،
الشخص اللي ماله بالطويلة يبي يسوي قهوة ويمشي. النوع الثاني الطبيعي، يحب القهوة بس ما هو مهووس فيها، له بال انه يسوي امريكانو على سبيل المثال، او ممكن يجرب يسوي بي 60 حتى لو ما كان فاهم شو الطبخة. عشان يركب بشكل سليم. بعدها نغسل الفلتر مع الأداة عشان بالنهاية يصير في تسخين للأداة قبل البدء. النوع الثالث الهاوي. الشخص الهاوي اسم على مسمى، لأنه صدق يهوى ويعشق شيء اسمه قهوة. عادي تحصله بالشارع ماسك كوبين قهوة، وهم عادي تحصله نايم جنب أكياس البن. كيف تختار البن؟ أنا عن نفسي عندي طريقتين لاختيار البن. الطريقة الأولى إني أروح مقهى جديد ما قد رحت له من قبل، وأجرب قهوتهم، وإذا جازت لي أشتري البن. أما الطريقة الثانية واللي هو إني أروح متجر قهوة واختار لي بن على مزاجي.